شنو هو الحل معاهم؟ درنا شكايات، درنا هذه الوقفه ديالنا. طالب بداري، تنطالب بداري ودار وليداتي، حيت انا داري الاولى تباعت في رشد هاد المصاص الدماء. قال لي غتسكني في 6 شهور، وليت 4 سنين وما ساكناش. 4 سنين فلوس داري مشاو عركره، وعمليه الانتحار اللي انتحرت في رشد هاد المجرم 7 المليون اللي دا ليا الكلينيك، توتال كامل 19 مليون اللي مشات ليا هباء منثوره في مصاص الدماء، وعاد 15 مليون اللي عطيها النوار وشاريه ب 40 مليون، وفي الاخر نجي نلقى راسي ساكنه في الاقتصادي ماشي في الموين ستاندي. شارين على اساس شي حاجه زوينه لقيتو داك الشيء غير نصب واحتيال. نصب واحتيال اخويا. بالنسبه للتسليم قالوا لكم التسليم كاين غير وعود كاذبه. ما كاينش اخويا. واحد الاشهار داز بما انهم عندنا فاتين التسليم. هذاك الشيء كلشي كذوب وهذاك الشيء كلشي تمثيل. ما كاينش اخويا هادشي، ما كاين لا تسليم لا حتى حاجه. ها الكونطرا ديالي بالله انا شاريه من 2017. فينا واد السوارج، فينا واد التسليم، ما كاين عين نصب والاحتيال مع هاد مصاص الدماء، ما كاين حتى حاجه من هاد الشيء. واش تطالبوا اليوم؟ انا تنطالب داري راه طالبت بها وما خديتهاش، انا تنطالب بسيدنا وتاج راسنا ياخذ لي حقي من هذا المجرم، من هذا مصاص الدماء، حقي وحق 3 الوليدات اللي ضاعوا في رج هذا مصاص الدماء. اليوم جينا عند الشركه المالكه العقار ديال مشروع بساتين بوسكوره اللي هي شركه اللي باعوا لينا، هما شركه اعمار الواحه. شركه اعمار الواحه جينا نظرا للميساجات اللي كيصيفطوا لنا عبر وسائل التواصل الاجتماعي عبر الواتساب، كيقولوا لنا بانه راه التسليم وصل، جيو تسلموا الشقق ديالكم. شفنا في واحد الفيديوهات داروا حفل تسليم ولا هذاك حفل تسليم وهمي، حفل تسليم وهمي. وحتى لو نوطير كاين واحد الفيديو كيقول فيه النوطير بانهم سلموا عن طريق كومبرومي دو فونت، يعني وعد بالبيع. ما كاينش لو تيتر، ما كاينش، كاين وعد بالبيع، ودوك المفاتيح ما هم الا مفاتيح بدون رسوم تسجيل وتحفيظ. شحال من واحد اللي تنصب عليه؟ هو المشروع فيه ازيد من 4000 شقه. الزبائن تقريبا هما على حسب الممثل التجاري ديال الشركه كيقول بانه باع 50% ديال الشقق، يعني 2000 شقه، يعني 2000 شقه، 2000 اسره، 2000 ضحيه. واش ديور الشوك كاينين مبنيين ولا ما كاين؟ الديور مبنيين مفينين مقادين، وتيقول لك التسليم كاين، ولكن ملي كنمشيو كنستفسروا على التسليم فاذا بنا كنتفاجئوا بواحد لي فري دو دوسي. واحد لي فري دوسي ما كانوش عندنا. تفاجئنا بالتيفيه تيقولوا لنا زيدوا 10 المليون، تيقولوا لنا زيدوا 10 المليون باش تشدوا ديوركم. وزياده على هذا كاين لي فري دو سانديك اللي كيوصلوا حتى ل 300 درهم بار ابارتومون. هذه راه في المشاريع ديال لي هوت ستوندينغ والمشاريع ديال الفيلات ما فيش سانديك ديال 300 درهم في الشهر، يعني وتيطالبوا بالسانديك لمده عامين، يعني 7000 حتى 8000 درهم غير مصاريف السانديك. خويا باش تطالبوا اليوم؟ حنا اليوم المطلب ديالنا راه ساهل، وحنا كنطالبوا باش ناخذوا المفاتيح ديالنا بطرق قانونيه، ولا يردوا لنا فلوسنا، يعني ساتيسفي او رومبورسي. انا اوجوردوي جو سوي با ساتيسفي، ردوا لي فلوسي، ما بقيتش باغي نكمل معاكم، ما بقيتش باغي داري. واقفين هنا لان جينا نحتجوا على ان الرزق ديالنا بين يدين هذا المشروع، بيدين مشروع بساتين بوسكوره. الخروقات متعدده، لي زالي غوتور انترمينابل. انا المشكل ديالي هو انه شريت من عندهم انا وليداتي 3 ديال لي زابارتمون، دون 2 غادي يديروا لهم جيملاج، والثالثه سي افيري ابري ولات في واحد ليطاج اخر. بين يديروا معاك شي شباب مزيان. الثمن اللي قالوا لنا هما راه عطيناه باغ شيك، لي طرافو دو جيملاج اللي هما فرضوهم علينا. نورمالمون الجيملاج غنديروهم حنا لروسنا بالطريقه اللي بغيناها حنا، ولكن هما تيقولوا بان لاكسي او شونتيي الي انتردي باغ سيكوريتي، راه خصهم هما اللي يديروا
الناس jumelage. Donc on a accepté et on a versé 50 000 dirhams pour chaque appartement pour les travaux اللي تيقولوا هما supplémentaires. أنا ملي شرينا حنا en 2018 بقى داك الجملاج ما دارش إلى سنة 2020 احنا كنجيو. انا باختصار كنتكلم لكم اولدي باختصار، المسار طويل والخروقات ولي فايفيا لي زالي روتور لي زابيل انترمينابل لي رونديفو مونكي، راه العدد لا يحصى. شحال شباب باش باعوا لكم هذا؟ احنا اللي الورقات ديال لا ريزيرفاسيون وحده دايرين فيها 40 مليون، والاخرى دوزيام ابارتمون اللي خصو يدار ليه الجملاج مع هذه ديال 40 مليون في 60 مترو دايرين ليه لو غاست 28. اي لو فيرسمون بار شيك اللي ما خديناش عليه ورقه هو 270 000 درهم pour 2 appartements ou 100 000 dirhams pour le 3e appartement. Donc en totalité راه 37 مليون اللي شدوا من عندنا، 37 مليون اللي شدوا من عندنا. Jusqu'à 2020 le jumelage n'a pas été fait. أنا اللي شريت أنا وليداتي. لا شحال تشوف أنا اللي كنعرف c'est dans les 4500 appartements, les Kairouge, 4500. Normalement, oui, le projet il est immense, il est grand, mais les khoroqat, elles sont aussi grandes que le projet. على أي ولدي اش غادي نقول لك، أنا راه je vais juste rapporter brièvement ma situation. La situation في début ديال 2020 حنا كنجيو نشوفوا le jumelage est-ce qu'il est fait ou pas encore. Alors que تنجيو تنشوفوا le 2e appartement jumelé, le 4e appartement jumelé, mais les appartements d'Yanna, les 2 au 3e étage, n'ont pas été jumelés. Jusqu'à un certain temps, de loin, l'accès au chantier il est catégoriquement interdit. علينا حنا بعدا ما نعرفش على الناس الاخرين. Jusqu'à 2020 de passage كنمشيو كنشوفوا il y avait des traces de jumelage. Donc on a été un petit peu content, il y avait des traces de jumelage. Ça donne un indice comme quoi l'engagement il a été sérieux. Alors عيطنا عليهم le matin, قالوا لنا non, passez nous voir au bureau de la villa, il y a un petit souci. Alors, qu'est-ce que j'ai dit à mes amis? Tout le monde, ça peut arriver partout, ça peut arriver dans toutes les catégories de la vie. Donc un petit souci, ça peut s'arranger, ça peut se dépasser. Donc il ne faut pas aggraver la situation. Le matin, je suis là. Alors madame, on aimerait bien savoir quel genre de petit souci. C'était pas un petit souci, hein, c'était une catastrophe, c'était une mauvaise surprise pour nous. C'était la déclaration que nos 2 appartements qui devaient être jumelés pour nous, pour moi et mon fils, ils ont été revendus à d'autres clients, à d'autres réservataires après nous. Et c'est leur déclaration. C'était leur déclaration que nous étions les premiers réservataires et qu'ils sont attribués au 2e réservataire. نعم. الله يا ولدي اش نعاود لك وكيفاش نحكي لك. الا غنبقى نحكي لك غادي نبكي عاوتاني، لان راه سي تيلمون فور. في الاول ملي انا مشيت عندهم واحد 3 على اساس نقول لهم راه لا تراسابيليتي دو شيك اللي طلبات مني مدام اسيا سي ان كور. لا تراسابيليتي elle est en cours. Donc préparez-moi le chèque اللي بغيتو تعطيوني لو رامبورسمون، حيت هما اللي قالوا لي نعطيوك لو رامبورسمون. Moi, je tiens à mes appartements. Je tiens à mes appartements. Et je dis, je tiens à mes appartements. Mais comme ils ne peuvent pas me redonner mes 2 appartements, vu qu'ils les ont vendus à d'autres réservataires, et ils les ont jumelés à d'autres réservataires, donc ils ne peuvent plus faire le retour en arrière. Alors Galoulia,
vous avez deux possibilités. خذي d'autres appartements ولا راه الحاج بزيوي قال لك خذي le remboursement ديالك. Dans ce cas, j'ai dit oui. Donc, pour ne pas causer des problèmes aux d'autres réservataires, les nouveaux, j'ai dit bon, on solutionne la situation, on résout le problème à tout le monde. المشروع يبقى هاني من المشاكل. أنا نمشي بحالي الخير فين ما اختاره الله، ولي ريزرفاتير الثانيين يستافدوا، لأنني أنا ظنيت أنهم غادي يكونوا ان جون كوبل ولا في عائلة أو سيتياسيون أو موفيس سيتياسيون ديال السكن. قلت أنايا ندير واحد البصمة ديال الخير، فإذا به أنا كنتعرض للهجوم. voulu vous solutionner la situation d'Alcom pour ne pas avoir les autres réservataires qui viennent réclamer leur appartement. عطاوني رزقي نمشي بحالي. قالت لي ولا بغيتي انت باغا لي زانديمنيتي، قلت لها مي وي لي زانديمنيتي سي ان دروا. كيف نتوما كتحيدوا 15% الا جيت انا درت ديزيستومون اي لو دروا ماروكان الحمد لله il nous protège. نتوما عليكم لانديمينيزاسيون. قالت لي انت باغا الربا، قلت لها واش لانديمينيزاسيون الربا هذا راه حق تيعطي لينا القانون لا ليك ولا ليا. قالت لي سيري للمحكمه وراه ما عندك ما تشدي في المحكمه. وافون واحد لا ديسكسيون او ديبي قالت لي اللي بغى يمشي للمحكمه راه ما عنده ما يشدر المحكمه كلها ديالنا. واش المحكمه ديالهم هما؟ المحكمه راه ديال المغاربه كلهم، القانون راه يجري على المغاربه كلهم. كنت انا خاطئه راه غادي يوقع لي القانون غادي يعطيني حقي، كنت انا مظلومه راه غادي يعطيني الحق ديالي.